السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيسبر كو راكم قاع بيان. اليوم راح نسيي نكسبليكي لكم لو كور تاع لي troubles de la motricité volontaire. هذا لو كور destiné aux étudiants de la troisième année médecine. Le chapitre de la sémiologie neurologique. قبل ما نعرفوا les troubles de la motricité volontaire, il faut نعرفوا وشنو هي la motricité volontaire. La motricité volontaire هي la réalisation des mouvements volontaires. هي القدرة على إبداء حركة إرادية. Par exemple المشي، الكتابة إلى آخره. هذه الحركة، هذه القدرة sous la dépendance de la voie pyramidale. La voie pyramidale هي ensemble des cellules واسمهم les cellules de Betz. هما des cellules géantes propagées en profondeur. بالعربية يسموهم الخلايا العملاقة. هذون الطول تاعهم أكثر من 1 متر. هذون الطول تاعهم أكثر من 1 متر. دونك يقدروا يوصلوا لنا الرسالة العصبية من لو كورتكس jusqu'au muscle. En plus de la voie pyramidale, كاين les faisceaux extrapyramidales et le cervelet. ثاني يعاونوا هذه la voie pyramidale باش يديروا لنا حركة إرادية. لازم نعرفوا ثاني le trajet de la voie motrice. Le trajet واش فيه؟ عندنا كاين le cerveau. هذا هو le cerveau فيه deux côtés, gauche et droit. صح. ومن بعد كاين la capsule interne. من بعد هنايا كاين le tronc cérébral. ومن بعد كاين la moelle épinière. l'essentiel هنايا في لو سيرفو الرسالة رايحة تنشأ، الرسالة العصبية رايحة تنشأ في une aire اسمه l'aire motrice de la frontale ascendante. راح ينشأ هنا صح. من بعد لا سيلول دو بيتز اللي كنا نهضروا عليها رايحة تهبط منا، كي تبقى في لو كوتي غوش، تزيد تهبط في ترون سيريبرال، تبقى في لو كوتي غوش. هنا راح تصرى لها كروازمون، تروح لو كوتي دروا دو لا موال ايبينيا وتهبط وتروح تنرفينا لو موسكل سخي بيان سور. دونك من هذه نقدروا نعرفوا وقتاش نقولوا اتانت اومولاتيرال وقتاش نقولوا اتانت كونترولاتيرال وقتاش نقولوا اتانت اومولاتيرال. فلاموال ايبينيير اذا صارت اتانت هنا تما راح يصرالنا ديفيسي موتور هنا، تما هنايا اتانت في لو كوتي دروا اي ديفيسي في لو كوتي دروا، تما هنايا راح نسموها اتانت اومولاتيرال. مي اون كا صارت اتانت هنا في لو ترون سيريبرال ولا في لو سيرفو ولا في لا كابسول انترن، هنايا راهي في لو كوتي غوش لاتانت. مي لو ديفيسي راح يصرالنا هنايا باسكو هنايا من الغوش صرات كروازمون هنا وتقلبت ولات في لو كوتي دروا. هذيك لا سيلول دو بيت هنايا نسموها اتانت كونترولاتيرال. دوك نبداو في الصح تاع الصح. لا موتريسيتي فولونتير هي القدرة على إبداء حركة. وشنو هي التخوبل اللي قادرة تصرى لهذه لا موتريسيتي فولونتير؟ هي بين لو ديفيسي موتور وهو لانكاباسيتي ديكسيكوتي ان موفمون. صح. هذا لو ديفيسي موتور قادر يكون سوا كومبلي نسموه باراليزي ولا قادر يكون انكومبلي نسموه باريزي. هنايا باراليزي هي الشلل التام، باريزي هي الفشلة. هذا لو ديفيسي موتور قادر يكون دوريجين سوا سنترال سوا بيريفيريك. باش نعرفوا هذا لو ديفيسي
نتايا كوم ميدسان جاك ان سوجي مالاد، لازم الحاجه الاولى اللي تعرفها تعرف لوريجين، سواء الي سنترال سواء الي بيريفيريك، ماشي تبدا من التحت وتطلع، تبدا منا وتهبط. باش تعرف تفرق بين السنترال والبيريفيريك كاين دو شوز هما اللي يعاونوك. تروح دير لو سيني دو بابينسكي، اذا جاتك بوزيتيف دونك راك في السنترال، اذا جاتك نيجاتيف دونك راك في البيريفيريك. سيني دو بابينسكي هذه، سيني دو بابينسكي هذه هي سيني كاركتيرستيك تاع لي زاتانت سنترال، تسمى توجور وين تصيبو سيني دو بابينسكي بوزيتيف سي بون راهي لاتانت سنترال. و لو ريفلكس كوتاني ابدومينال هو في لو كا فيزيولوجيك العاديه يكون بوزيتيف، مي اذا صبناه نيجاتيف ثاني نقولوا راهي اتانت سنترال. هنايا سيني دو بابينسكي قلنا بلي عندها علاقه مع لي زاتانت سنترال، دونك هنا في البيريفيريك مكان ما دخلها نصيبوها نيجاتيف. لو ريفلكس كوتاني ابدومينال نصيبوه عادي، قلنا بلي في لو كا فيزيولوجيك نصيبوه، هنايا في البيريفيريك ثاني نصيبوه عادي. نكملو هنايا في البيريفيريك دوريجين بيريفيريك، دونك سوا muscle سوا nerf moteur. نزيدو نروحو نحوسو اذا كانت لوريجين تاع هذا لو ديفيسي سي musculaire ولا دوريجين دو nerf moteur. قبلها لازم تاني نشوفو دو سيني واحد اخرين ما نحوسوش عليهم كاع كي تكون في لاتنت سنترال، نحوسو عليهم غير كي تكون لاتنت بيريفيريك، واللي هما لا ميوتروفي هي لا ديمينيسيون دو فوليوم musculaire ou les troubles vasomoteurs. Vasomoteur, c'est la motricité vasculaire. Vasoconstriction, vasodilatation. إذا هنايا يدير لنا alternance chaud froid. إذا صارت لنا vasodilatation راح يكون عندنا chaud. إذا صارت لنا vasoconstriction راح تكون عندنا froid. هذه هي باش نفرقوا بين d'origine du nerf moteur périphérique ولا d'origine musculaire. ثاني عندنا زوج صوالح نشوفوهم برك اللي هما les fasciculations, le réflexe idiomoteur. Les fasciculations هما des contractions involontaires du muscle rapides نقدروا visible نقدروا نشوفوهم من لا بو برك. وعندنا لو ريفلكس ايديوموتور هنايا في لا بيركوسيون، كي نديرو بيركوسيون الميسكل راح تصرى لها كونتراكسيون. اذا كانت بوزيتيف ولي فاسيكولاسيون كاينين تسمى رانا في لاتان دو نيرف موتور بيريفيريك. اذا لي دو كانوا ماكاش فاسيكولاسيون و لو ريفلكس ايديوموتور اي ابولي، هنايا رانا في لوريجين مسكولار. منا خلاص كملنا لو ديفيسي موتور دوريجين بيريفيريك. ونروحو لاتنت سنترال. في لو ديفيسي موتور سنترال كاين 3 زورغان نروحو نحوسو فيهم، soit le cerveau, soit le tronc cérébral, soit la moelle épinière, parce que هادو لي 3 هما اللي يجوز عليهم la voie pyramidale. صح. نبداو بلو سيرفو. Le cerveau fait 3 structures responsables de la motricité volontaire. الحاجة الأولى هي le cortex. كي تكون عندنا atteinte corticale تكون عندنا atteinte contralatérale باسكو هضرنا عليها ديجا من قبل اللي فوق لو ترون سيريبرال كاع يكونوا كونترولاتيرال، صاف عندنا لا مول ايبينيير برك اللي يكون اومولاتيرال. واش نصيبو فيه كي تكون عندنا atteinte corticale؟ نصيبو دي troubles de la sensibilité profond ou la proprioceptive, astériognosie, incapacité de reconnaître les objets par la palpation. L'astériognosie هذه تمد لو سوجي malade اللي راه قدامك، تمد له ستيلو باغ اكزومبل، تقول له وشنو هذه الحاجه اللي راني مديتها لك، بيان سور اللي يكونوا لي زيو تاعو فيرمي. بيرسون نورمال ما عندوش اتنت كورتيكال راح يعرفها، مي بيرسون عنده اتنت كورتيكال راح ما يعرفش. فوالا كريز ديبيليبسي جاكسونيان. ليبيليبسي هو كي نحبسو غير هنا برك ايبيليبسي سيتادير
يصراو لكاع لو كور، تشنجات في كاع لو كور. اذا كملنا قلنا جاكسونيان راح تكون في موقع محدد plus ou moins aphasé. aphasé إذا كانت atteinte في le cortex gauche راح تكون عندنا aphasé. إذا كانت atteinte في le droit مش راح تكون عندنا aphasé. atteinte faciale, bronchofaciale et crurale. هذا واش نصيبو en cas d'atteinte corticale. إذا صبنا هذون رايحين نعرفو بلي عنده atteinte d'origine centrale corticale. نروحو l'atteinte capsulaire. Atteinte capsulaire, c'est l'atteinte de la capsule interne, contralatérale de l'hémicorps et purement motrice. راح نصيبو des troubles motrices برك مش راح نصيبو des troubles sensitifs. Atteinte capsulothalamique, نسموها syndrome de Jérine-Roussy. هي contralatérale, trouble de la sensibilité profond et thermoalgésique. نصيبو فيها hémianopsie homonyme latérale, capsulothalamique, c'est-à-dire la jonction entre la capsule interne et le thalamus. كما نعرفوا بلي le thalamus جاي en contact مع la voie optique. Donc باينه راح نصيبو دي troubles optiques اللي هما hémianopsie homonyme latérale. هنايا atteinte في le champ visuel. Voilà. Hémiparésie et hyperpathie. L'hyperpathie هي toute stimulation superficielle ou profonde est ressentie par le sujet avec une tonalité désagréable. وهذا le douleur تاع اللي يكون فيها زعما نديرو له stimulus راح يصرى له douleur diffuse en dehors du point de stimulation ويبقى même après la stimulation. من بعد نروحو لي زاتنت اللي نقدروا نصيبوهم في لو ترون سيريبرال. لو ترون سيريبرال يسموها syndrome alterne. ترون سيريبرال فيه 3 parties اللي هما le pédoncule cérébreux, la protubérance et la bulbe. هنايا في لي 3 راح نصيبو hémiplégie contralatérale في لي 3 ou les 3 راح نصيبو فيهم paralysé d'un des nerfs crâniens mais le nerf يختلف. هنايا في l'hémiplégie pédonculaire c'est-à-dire atteinte des pédoncules cérébreux سموها syndrome de Weber. راح تكون فيها hémiplégie contralatérale en plus paralysé du nerf 3. هنايا 3. هنايا كيف هذه يسموها syndrome de Miller-Gilbert. Atteinte de la protubérance, hémiplégie contralatérale, paralysée du nerf 7 et 6. Le 3 هو l'oculomotrice commune, le 7 هو le facial, le 6 هو le nerf oculomoteur externe. وهنا l'hémiplégie bulbaire, atteinte de la bulbe, hémiplégie contralatérale et paralysée du 9, 10 et 11. 9 هو le glossopharyngien, 10 هو le pneumogastrique et le 11 هو le nerf spinal. كملنا مع اللي يكونوا contralatéral. دوك نروحوا la moelle épinière ويسموها atteinte spinale. la moelle épinière قادر تكون unilatérale, قادر تكون para ou quadriplégique. في le cas تاع unilatéral إذا صارت لنا atteinte unilatérale donc هذه يسموها brown square. في le côté opposé تاع la lésion راح يكون فيها trouble de la sensibilité thermoalgésique de la côté opposé et في la même côté راح نصيبو déficit moteur plus trouble de la sensibilité profond. تسمى هنايا لي دو كوتي راح نصيبو فيهم دي سيني بصح اللي في لو ميم كوتي راح نصيبو فيه déficit moteur mais في لو كوتي اوبوزي راح نصيبو دي troubles de la sensibilité thermoalgésique برك. وكي تكون عندنا para ولا quadriplégie. para donc double lésion médulaire au-dessous du renflement تحت le renflement cervical. هنايا تصرا paralysé تاع les deux membres inférieurs parce que la lésion راهي تحت le renflement cervical.
اذا كانت كوادريبليجي دونك لاتنت راهي au dessus de la renflement cervical. راح تكون فيها hypotonie, la diminution de la résistance, les réflexes osteotendineux راح تصير لهم abolition, Babinski bilatéral et troubles sensitifs avec des troubles sphinctériens. هذا هو لو كور تاع لي troubles de la sensibilité de la motricité volontaire. ان شاء الله نكون فدتكم يا لو كان شويه. bon courage.